السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. معكم يحيى السلبي في درس جديد من دروس دورة بايثون في الواجهات. أخواني وأخواتي، في هذا الدرس إن شاء الله سنتناول تصميم واجهة الكالكوليتر، وإن شاء الله من بعدها سأقوم بشرح الطريقة الثانية لإدخال الواجهة المصممة في بيئة الكيوتي ديزاينر لبيئة الباي تشارم، وإن شاء الله سأقوم بتوضيح الفرق ما بين الطريقتين. فننتقل إلى بيئة الكيوتي ديزاينر. فمثل ما تلاحظون أخواني لدينا واجهة، طبعا واجهة بسيطة قمنا باستخدام كيو ويدجت النافذة الرئيسية، وقمنا باستخدام مجموعة من الأزرار طبعا كلها push buttons، ولكن قمنا بتسميتها حسب الوظيفة. فمثلا هنا الكلوز أي زر الإغلاق، إغلاق التطبيق، وقمنا بتسميتها طبعا تسمية الأوبجكت هنا push button underscore close. ولدينا أيضا شاشة عرض، هنا من خلال الديسبلاي ويدجت نختار LCD number، أي هذه الشاشة تعرض أرقام على هيئة 7 segment. والأزرار الأخرى كما تلاحظون أخواني، ولكن النظام المتبع طبعا يجب أن يكون منتظما. فعلى سبيل المثال لدينا الزر رقم 1 push button underscore 1، ولدينا الزر رقم 2 push button underscore 2، وهكذا. وبالنسبة للأزرار، أزرار عملية الجمع push button add من addition، ولدينا push button sub من subtraction، ولدينا push button mul من multiplication، ولدينا push button div من division. طبعا تسمية الأزرار يجب أن يكون واضحا ومفهوما لكي يسهل علينا عملية كتابة الكود. طبعا سنقوم بخزن ملف اليو اي في مجلد المشروع، لذلك نحتاج مسار المشروع. إذا نقوم من هنا أخواني، نقوم بفتح مسار المشروع من الأعلى، نقوم بنسخها، ومن ثم ننتقل لبيئة الكيوتي ديزاينر، ومن هنا نختار Save As، ونقوم بلصق المسار هنا في الأعلى وإنتر. إذا سنقوم بإعطاء اسم يختلف عن الاسم السابق من الدرس السابق. على سبيل المثال main class template. نقوم بخزنها. إذا نفتح بيئة الباي تشارم. فمثل ما تلاحظون أخواني لدينا هنا main class template. هنا أخوان سنقوم بفتح التيرمينال ونكتب الكود التالي pyuc5-x، نكتب اسم الملف main class template.ui-o، ومن ثم أيضا main.py، ومن ثم enter. إذا أخواني وأخوات كما تلاحظون من خلال هذه الأداة pyuc5 قمنا بتحويل ملف اليو اي إلى ملف .py. نقوم بفتحه كما تلاحظون أخوان. من خلال هذه الأداة قمنا بتحويل كود ال XML إلى كود بلغة بايثون. طبعا نمسح التعليقات هنا، مجرد comments لا نحتاجها. من هنا أخوان سنقوم بإدخال التالي كيو ويدجت، لأننا قمنا باستخدام الكيو ويدجت في النافذة. إذا
هنا نقوم بتمرير الكيو ويدجت للكلاس، وأيضا نقوم بكتابة الكونستراكتور، بعض التعديلات أو الإضافات البسيطة. ولدينا هنا أيضا في الأسفل لا نحتاجها لأننا الآن نقوم بتنفيذ البرنامج من هذا الكلاس، إذن لا نحتاج هذا الشرط. إذن أخواني وأخواتي سنقوم باستخدام هذا الكلاس كتمبليت في المشروع. طبعا سأقوم بإنشاء ملف جديد فنسميها main. إذا من هنا سأقوم بإدخال الكلاسات الضرورية QApplication، وأيضا نحتاج sys. إذا سنقوم بإدخال الكلاس إخواني from import UI form. طبعا هنا اسم الكلاس إخوان في هنا كما تلاحظون UI form، طبعا نستطيع تغييرها أو إبقائها كما هي. إذا نقوم، طبعا هنا أخواني وأخواتي تكمن قوة ال OP ومفهوم الوراثة الانهيرتنس. نقوم بإنشاء كلاس جديد ونمرر الكلاس UI form، ونكتب دالة الكونستراكتور ودالة السوبر. إذا نقوم بإنشاء app جديد من QApplication ونمرر السيستم. نقوم بإنشاء object جديد على سبيل المثال form من الكلاس الحالي. إذا form.show. طبعا واضحة هذه الخطوات إخوان من الدرس السابق. sys.exit للخروج الآمن من التطبيق، ونمرر الapp .exec. هنا أخوان سأقوم بكتابة الكود self.setup للself. إذا نقوم بتنفيذ البرنامج، فمثل ما تلاحظون أخوان قمنا بإدخال الواجهة في برنامجنا كما تلاحظون. طبعا الواجهة لا تعمل الآن، مجرد واجهة وعليها الويدجتس. طبعا أنني أفضل هذه الطريقة أخوان في إدخال واجهة اليو آي. لماذا؟ لأن أخواني وأخواتي سأوضح أمرا. عندما نقوم باستدعاء أي ويدجت self.pushButton فتظهر لدينا أسماء الويدجتس الموجودة في النافذة، ولكن في الطريقة السابقة لا تظهر. طبعا هذه من عيوب الطريقة السابقة، فإذا سنعتمد هذه الطريقة أخوان في برمجة الواجهات. أرجو أن يكون الدرس واضح إن شاء الله أخواني. طبعا إن شاء الله في الدرس القادم سنقوم بكتابة الكود وبرمجة الواجهة. أتمنى أن يكون درس واضح، وأنا أنتظر استفساراتكم وملاحظاتكم حول الدرس أخواني وأخواتي، وأرجو منكم مشاركة الفيديو لإيصال المعلومة للآخرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.